دائما كان يقول لي تينا sensible بزاف ريك مفطحه. ايوا عنده الصح. حنا العروستي طيبت وحرقت la cocotte وبديت نبكي. ابن عمي شفتني ديك la cocotte محروقة مشوطه. حنا عيطنا البناتري وبنتر الحيط ردو الواون. قلت له ابن عمي اسمع من لك الحيط باش ردتو هكذا، وانا نبكي. عاود حنا جات جارتي قعدت تطبطب في الباب، تطبطب هدت ديك الباب. قلت لها ابن عمي بابا اسمع عملت لك باش ديك الدقدق فيها، اسمع عملت لك. ايا وتيناك حنا النهار الناس كانوا يتدابزوا، كانوا يتقايسوا بالحجر. قلت لهم حبيتو تدابزوا تدابزوا بصح ما تقايسوش.